Bottle, what is it? Okay, bottle. نبدو اول حاجه خاوتي نسخه، قال لك bottle. نبدو بالنسخه. In live, no? Yeah, live. Look, live 116. Oh. It's upping. Let's go up. What this? Okay, you have key. Yeah, 钥匙. 钥匙 钥匙. هاي خاوتي، yes, bottle, bottle. هاي تعالي، هاي لكم يا خاوتي النسخه الجديده نتاع ال gilet Coolray، اسمها bottle، تلقاها هنا مطبوعه في ال calendrier ها. The carbon fiber. Carbon fiber, carbon fiber here, carbon fiber here. Yes, also. Also. Camera here or no? Camera here, camera here. Yeah. 360 درجه خاوتي، كاميرا اماميه، gilet جديد يا خاوتي. Radar camera. Dash cam, dash cam camera، ها dash cam camera. والثلج راه فوق يا خاوتي، ها مع الثلج بونيس، الثلج بونيس معها، ها الثلج، ها البرد يا خاوتي، ها الثلج يهبط علينا ورانا نصور لكم. الله يبارك، ما شاء الله. سامحني بك. Okay, carbon here. Carbon here. Carbon here, camera here، تسمى 360 درجه كاميرا خاوتي. Carbon here، هنا كربون اخوتي، على كربون 5 خفيفه. Yeah, the red caliper. ال alliage الكبيره، نقول حنا ال sport، ها هو راه sabot sport، sabot تاع ال sport الاحمر هذا، صح. اول واحد هنا، شوفوا خوتي. Okay, here. Carbon here. Carbon here. Also carbon. Here. S. ال S زادوا اخوتي تاع 2024، رجعوها ال S في 2025، تنحت 2026، رجعت ال S اخوتي، كربون اخوتي. ال Emgrand انا راح لك اخوي، ال Emgrand اني راح لك. ها شوفوا ربي يبارك، الكاميرا خلفيه من الخلف، ها هاي وراه، هذه ال bottle اخوتي، ها ال bottle، gilet Coolray bottle. ها شوفوا ربي يبارك، ها الضوء من طرف لطرف، ربي يبارك، هاي من الداخل. Thank you نير، thank you. صح، واش عندكم اخوتي؟ عندكم التحكم اربع زجاج، نقول حنا تحكم تاع المرايا، condamnation. Okay. Carbon. Here carbon. Here also carbon. Carbon. Here carbon, here carbon. And Here orange. Carbon. The paddle seat orange. Yes, orange, orange. داروا orange اخوتي في ال paddle seat، ها هذه دارها orange، ها السبته، السبته تاع السبته تاع ال ceinture نقول حنا. This one also. ها this one also. This is ambient light. Ambient light. This. Yeah. Ambient قال لك الومنيوم، الومنيوم ها. No, ambient light. Ambient light. Light, light. Light. قال لك ambiance light اخوتي، ال ambiance light شغل الضوء دوك يشعلوا فد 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 مع الغناء وكذا، هم هنا هم هنايا، فهمتوا خوتي؟ شوفوا ال volant تاعها ربي يبارك، خدموه، داروا فيه القصه هذه orange هنايا، عامره هنا، عامره هنا، عامره. شوفوا ربي يبارك، ما شاء الله، خدموها خدمه ربي يبارك. الشاشه، الشاشه الكبيره، sunroof الكبيره خوتي، ها طوال كبير complet، ها yes. Four seat is sport seat. ها sport، قال لك sport seat، ها siège électrique، siège électrique و sport، ها و électrique اخوتي، ها siège électrique و sport، ها ربي يبارك، ما شاء الله. ال bottle راهي كان اخوتي. How many this car علي؟ About 100 unit or 50? Yeah, we have. We have, you have. Yeah, we have. Oh, okay. قال لكم راهي كاينه خاوتي prix مليحه، قريب 100 كعبه. ال bottle اللي حب يكوموندي راهي كاينه خاوتي. Partage, partage هذا ال live خاوتي، راهي اسعار تنافسيه، راح نطربقوا السوق. The battle can also become with electric trunk. We can add it. Yeah, we can add. قال لك نقدر نزيدوا. Yes, hello boss, hello Mister تشان. Yes, نير علي. Yes, معنا خاوتي. قال لك la malle راها هذه مش électrique، ولكن يضيفوا لك، هو يضيف لك la malle électrique، تزيد لنا حوالي واحد 200 دولار ويضيف لك la malle électrique فيها خاوتي. هذا مكان ولا 10 ملايين جزيريه كما تحب. ها خاوتي، ها مش électrique خطره، ها شوف كي طلع خاوتي، مش électrique، ها مش ما يكلحكم حتى واحد، ها مش électrique، ولكن قال لك يا خاوتي نضيف لكم فيه الموتور يعود électrique. Yes. Yes. You can add it, yes. We can add it. هاو la malle تاعها من الخلف اخوتي، هاو ال secours، هاو ال cric، هاو ال triangle، هاو المفتاح، كلشي كاين، كلشي كاين تاع يسموها اللي يجبدوا بها الكروسه، كلشي كاين. Okay. The body kit of this car is more good than the Coolray L. Body kit is more good. Yes، قال لك السياره هذه راهي خير من ال Coolray اللي جات في ال 25 اخوتي، ال full option، هذه افضل منها حتى في الصندوق، كبروا فيها صندوق، كبروا فيها ربي يبارك ما شاء الله. نشوفوا ثاني من الخلف. Yes, cowboy, yes, هاي كام. شوفوا ثاني من الخلف، شوفوا خاوتي، ها شوفوا ربي يبارك، واسعه. ال climatiseur من الخلف كاين، ها climatiseur من الخلف. ال manuel كاينه خاوتي، ها ال gilet Coolray manuel كاينه عندنا هذا الشيء اللي لقيت عنده كميه مليحه. شوفوا خاوتي الزيكا ال rangé هنا، شوفوا ربي يبارك، ها carboné، الومنيوم ثاني ربي يبارك. ها lumière, jeu de lumière، شو اسمه ذاك، jeu de lumière ولا يسموها. هاي خاوتي شوف gilet Coolray ال bottle، gilet Coolray ال bottle راهي متوفره خاوتي. بقوه. راهي عندنا قال لك اكثر من 100 كعبه. اللي حاب يكوموندي مرحبا به خاوتي. السومه تو نجو السومه خاوتي، ما كاش مشكل. السومه خاوتي راهي عندكم النوع هذا، انا قلت انا درت قبل الفيديو عليها، 375 مليون وصلت الجزائر، 375 مليون وصلت الجزائر. وكي تزيد لها la malle électrique تزيد 10 ملايين، هذيك تطيح لك 385. لاني قلت انايا هكا، شوف كيما هكا la toute la malle électrique ما فيهاش، 375 وصلت الجزائر. شوفوا ربي يبارك يا ودي، خدموها ما شاء الله خاوتي، خير من الاخرى بالك، خير خرجت ربي يبارك. The color we have grey and white. Grey and the white. كاينه خاوتي البيضاء وكاينه ال gris، كاينه البيضاء وكاين ال gris. 375 مليون وصلت الجزائر خاوتي بدون جمركه. الجمركه تاعها جماعة الجمركه ال Coolray على بالو بها طيح جوايا 85 90، هذه جمركه وحدها. ودوك تعود كاينه هذيك يديروا يطبقوا النظام TPD، تخلص غير واحد 10 ملايين 8 ملايين مصاريف المياه، هذا ما كان قد قد. تسمى عندك الجمركه حوالي 90 مليون وزيد 10 راهي 100، مع 375 تحت لك 475. السيارة هذه ها تحت لك 475 مليون خاوتي. واللي نضيفوا لها la malle électrique زدنا 10 ملايين، سما 375 بدون la malle électrique و385 ب la malle électrique. ها تجيني Coolray بطل جديدة nouveau خاوتي. ها ها هاي وراه disque الاكحل هنايا بالاحمر ما شاء الله. ها ربي يبارك. دوك نحط لكم ارقام الهواتف خاوتي تاع المكتب تاعنا في ال live هذا. بعد كي يكمل ال live الفوق نحط الارقام الهواتف. واللي يعرفني خوتي ارجع المناشير القديمة برك، المنشور برك قبل المنشور اللي قبل ال live هذا، المنشور اللي قبل هذا ولا هذا، تلقى ارقام الهاتف تاع البليده وتقرت ولا محمديه، اتصل بهم خوتي. فهمتوا خوتي؟ ها Geely Coolray خاطر راهي معشوقة الجماهير، طولت معها شوية بالعاني. ها وكل شيء راه دورو chromé خوتي، ها كل شيء عاد chromé. ها شوفوا ربي يبارك، شوفوا ال sunroof تاعها، شوف وراهي، شوفوا خوتي الكاسكيطه اللي كحلة، هاي كل شيء ابيض. شوفوا هنا كل شيء ابيض والفوق راه كاسكيطه كحلة خوتي. ها الكاسكيطه كحلة، شوف فيها ما شاء الله تبارك يا ودي، خدموها ربي يبارك. اللي داها هذه بصحته خوتي، اللي داها ما شاء الله تبارك الله. مش هذه سبع، عندنا 100 كعبه، ما تقلقوش رواحكم والو. حتى ال سموه حتى قولوا عليه ال pare-chocs الامامي داروا فيه l'enseigne هذا تاع الباطل الجديده، وداروا فيه chromé هذا، داروا فيه chromé شغل mode sport خاوتي. شوف كي داير، شوف فاش خدموا ال design تاعه، شوف ربي يبارك، شوف فاش خدموا ال design هنا تاعه. يا ودي خدموا خدمة ربي يبارك. ال LED ما نهضروش اخاوتي، ال LED الاخر top top تاعها. ضافوا فيها هذا، خلوها كيما ال L كيما كانت، خلوا فيها ال dash cam كيما قلنا. المهم سيارة ربي يبارك. عباك نهضر معكم سبعية وسبعية جلسوا خوتي، والله يجي السبعية يجي فريو. بارطاجونا خوتي، بارطاجونا بارطاجونا خوتي، بارك الله فيكم. هذه راهي واصله 375 مليون واصله الجزائر. La toute sièges électriques، محرك حاجة محرك ما هضرناش عليه، محرك 1.5 تيربو، 183 حصان تقريبا ولا 181 حصان. هذه 1.5 تيربو 181 حصان. عندك la malle ماهيش électrique، ولكن تقدر تزيد la malle électrique تزيد لنا 10 ملايين، سما 375 كيما هكا la toute بلا la malle électrique. حبيت تزيد la malle électrique 385 مليون، 385 مليون واصله الجزائر خاوتي. بارطاجوا بارطاجوا ال live هذا خاوتي، يلا بارطاجوا maximum. اللي حب يكوموندي خاوتي يبدا يحجز بعد. Look brother. Yeah. We can pre order. Yeah, we can. Pre order, I transfer to you 30% Yeah, we can. We of can. All customer. Yeah. When you prepare it I send Loading. Okay، هذه خاوتي، okay، I send to my هذه خاوتي. قال لك اللي حب يمد العربون خاوتي يمد لي 50 مليون ولا 70 مليون عربون. كي نبدا في الاجراءات نتاعها كمل لي، ما طوليش خاطر شنو ما فهمتي. كي نبدا في الاجراءات نتاعها ونشحنوها كمل دراهمك اخويا، ما كان حتى مشكلة كاع. حنا من الافضل انه على الاقل 70 مليون، على الاقل 70 مليون العربون تاعها الاول 70 مليون على الاقل. استغفر الله، 30% تجي اكثر اكثر. المهم شوفوا خاوتي 30% تاع 375 شحال قد طيح، فهمتوا خاوتي؟ 375 شوفوا 30 مليون 30% تاعها شحال طيح. كل واحد يدفع 30%، كي نرقلها لك ونرقلها لك ونجي نشحن لك فيها تكمل 70% تاعي. هكا نعودوا متفاهمين اخوتي. يلا مرحبا، اللي حاب ثاني يدفع الدفعة الاولى يدفع الدفعة الاولى directement، نبداو الاجراءات بعد نسرع له ثم ثم ليها ليها باش ما تطولش برك. هاي اخوتي Geely Coolray 375 مليون، 375 مليون اخوتي واصل الجزائر اخوتي. هاي وراه full option la toute المجموله هذه خوتي بلا la malle électrique. حبيت دير la malle électrique زيد لنا 10 ملايين تعود 385 مليون، تعود 385 مليون. معشوقة الجماهير Geely Coolray راهي كاينه خوتي، عندنا اكثر من 100 حبه جديدة nouveau. نهضر لك باطل خوتي، تدخل 2026 zéro compteur، 2026 zéro compteur، ما شاء الله تبارك الرحمن. Geely خاوتي راهي احنا شراكة بعد ولا راهي شاريه. شاريه الفولفو. شوف كتشبه الفولفو خاوتي، هذه قوة كبيره، ربي يبارك، تشبه الفولفو خاوتي، لان علاش؟ هي شاريه الفولفو بعد، فهمتوا خاوتي؟ جيل كوراي هي شرت الفولفو، محرك تاعها blindé، شبه للطويوطا. المهم ربي يبارك، السيارة اللي كسبها خاوتي يعرفها، جيل كوراي معروفة خاوتي.